السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة مطبخ بالسومة. كنتمنى تكونوا بأحسن الأحوال وبصحة جيدة إن شاء الله. كما كتشوفوا معايا اليوم كنقدم لكم واحد مجموعة من فقيقسات عاشوراء أو مملحات عاشوراء كيجيو منظر رائع ومذاقات مختلفة. بالنسبة للمكونات كنحتاجو 250 غرام من الزبدة مانغارين، عندي 5 حبات من فخوماج كما كتشوفوا معايا مثلث، يمكن لكم تعوضوه بالمربع. عندي كذلك العطريه كما كتشوفوا معايا، عندي ملعقه كبيره عندي ملعقه ممتلئه من التحميره فلفل احمر، عندي نصف ملعقه من الثوم بودغ ونصف ملعقه من الابزار. انا استعملت الابزار الابيض، يمكن لكم تستعملوا الاسود. عندي ملعقه ممتلئه جيدا من الملح، والملح كيبقى حسب الرغبه. عندي ملعقه كبيره من المونطاج ممتلئه، كأسان من الحليب حراره المطبخ، وكأسان من الزيت النباتيه، وكأسان من الماء، وعندي الدقيق حسب الخليط. عندي غير كما كتلاحظوا معايا هذه الكميه هذه عندي كيلو ونصف من الدقيق. وان شاء الله في الفيديو غادي نذكر معكم الكميه اللي غادي تاخذ لي هاد العجين. في واحد الاناء كنوضع الزبده، كنضيف لها فخوماج. بالنسبه للكميه ديال الفخوماج كتبقى حسب الرغبه، يعني هو كيعطي واحد لوغو زوين للمملحات ديالنا، يعني شحال ما كثرنا منه شحال ما كيجي زوين، وحسب المتوفر عندكم في البيت. بالنسبه لهاد العجين هذه راه هي كتعطي واحد الكونتيتي كثير تبارك الله، يعني الا بغيتو تعطيكم كميه قليله يمكن لكم تقسموا المقادير اللي انا ذكرتها معكم. غادي نضيف كذلك كما كتلاحظوا معايا المونطارد، انا ضفت ملعقتان صغيرتان ممتلئين، اي ملعقه كبيره. غادي نضيف ملعقه صغيره ديال السكر، ضروري لان السكر الدور ديالو هو كيخلي لنا المملحات ياخذوا داك اللون الذهبي في الفرن، كيساعدهم باش يتحمروا ما كيبقاوناش بويض، وكذلك كيعادل لنا الذوق وكيعطي واحد المذاق زوينه مع الملحه. يعني ضروري نضيفوا ملعقه صغيره من السكر. غادي نضيف توابل، غادي نخلط العناصر جيدا بهذا الشكل هذا حتى يندمجوا مزيان المكونات كلهم. وبالنسبه للعطريه ديال الدجاج اللي انا ضفتها، يمكن لكم يعني تضيفوا اي عطريه عندكم، او اللي ما عندوش العطريه الدجاج يمكن لها انها تضيف 2 ديال ضامات ديال البنه، فهما كيعوضوا ملعقه من العطريه ديال الدجاج. يمكن لكم كذلك تعوضوها بالعطريه ديال البسطيله ديال الدجاج، او بالعطريه ديال الحوت وبالبسطيله ديال الحوت، يعني كتجي زوينه. اي اضافه ضفتوها فانها كتعطي زوين للمملحات ديالنا. كما كتلاحظوا راني ضفت الزيت في الاول، وغادي ندمج المكونات جيدا حتى يدخل معايا داك الزيت. غادي نضيف الكأس الثاني، نحاول انني نخلط بهذا الشكل هذا حتى يدخل الزيت مع الزبده. في هذه المرحله هذه غادي نضيف الحليب. بالنسبه للحليب كما كتشوفوا معايا شويه كيعذبنا باش ندخلوه مع الزبده، ولكن نحاولوا معاه ببطء، لان
الماء اللي غادي نضيفوه ما كيبغيش يتخلط لنا مع الزيت نهائيا، لهذا تركته هو الاخير كما غادي يجي موضح الفيديو. كنحاول انني كما كتشوفوا معايا يمكن لكم انكم تستعملوا كذلك الطراب اليدوي. انا كنحاول انني نخلط فقط بالاصابع كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا باش يندمجوا معنا المكونات السوائل مع الزبده. غنضيف الكاس الثاني وبنفس الطريقه غادي نحاول انني ندخل بهذا الشكل هذا. والحليب يكون بحراره المطبخ، ما يكونش في الثلاجه باش ما يعذبناش ضروري. وما نضيفوش الحليب يكون ساخن نهائيا، خصو يكون بحراره المطبخ فقط هو والماء. بالنسبه لهاد المملحات راه ما نديرش فيهم الخميره الحلويات وكينتفخوا معنا. يعني هذا هو السر ديال هذا العجين، انه كينتفخ معنا بدون خميره الحلويات. يعني زوين بزاف، وكذلك في الشكل ديالو كيبقى محافظ على الشكل ديالو ما كيتغيرش، وكيبقى محافظ على هذيك التقرميشه، وفي نفس الوقت كيجي هشيش لان الحليب اللي ضفناه هو اللي كيخليه يكون هشيش بدون خميره الحلويات. كما كتلاحظوا معايا ملي ضفت الماء راه نهائيا ما كيتخلطش معنا كما لاحظتوا. لهذا غادي نضيف الدقيق وغادي نبدا نخلط المكونات والعجين نجمعها فقط بالاصابع على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. غادي نضيف الدقيق كميه بكميه حتى نكمل الدقيق اللي عندي. بالنسبه للدقيق كيبقى حسب النوعيه ديال الدقيق، يعني دائما كنقول لكم يعني 50 غرام زايده او ناقصه، يعني كتبقى حسب يعني النوعيه ديال الدقيق واش كيشرب ولا لا. بالنسبه لي هاد العجين يعني كيلو ونصف كيجي، يعني كياخد معايا هاد العجين. بالنسبه لي نقصت واحد 50 غرام، الكيلو ونصف نقصتها كانت كافيه، لان الجو راه هو ساخن والعجين راه هو كيترخى معنا من بعد ما كان نحطوه في البلاستيكه يرتاح كيترخى معنا العجين. عادي ناخذ العجين ديالنا كما كتلاحظوا معايا على هذا الشكل هذا كيجي. هذا هو القوام اللي خصو نحصلوا عليه، ما يكونش قاصح نهائيا. عادي نقطعوا الى 6 اجزاء كما كتشوفوا معايا. عادي ناخذو وعادي نلويه السلوفان كما كتلاحظوا، وعادي نخليه جانبا باش نبقى نخدم به بدون ما نخليوه يرتاح في الثلاجه. نخدمو به مباشره ما كاين حتى مشكل. غادي نلويوه فقط، خصو ضروري باش ما يقصحش معنا العجين وينشف نوضعوه في سلوفان او بلاستيك بهذا الشكل هذا حتى غادي ننتهي من العجين. وغادي نبدا نخدم به جزء بجزء حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. بالنسبه للجزء الاول او الشكل الاول
اللي غادي نوضعو فيه اللوز. خديت كميه من اللوز مسحته بمنديل وخديت واحد السيركل بهذا الشكل هذا دائري يكون صغير، وعندي بيضه كامله غنوضع فيها نصف ملعقه من مركز الطماطم. نحاول انني نخلطها جيدا حتى تندمج معايا. اللي بغى يعوض مركز الطماطم بصلصه الصوجا يمكن له يعوضها، لان باش كيعطينا داك اللون اللي كيكون احمر في القيقصات ديالنا او المملحات، كيجي داك الشكل وداك اللون ديالهم زوين بزاف. غادي ناخذ العجين غادي نطلقها. ضروري مساعده الدقيق لان الجو ساخن بزاف كما كتشوفوا هاد الايامات، يعني الجو سخون بزاف والعجين كيترخى معنا. ضروري مساعده الدقيق. غادي نطلقوا العجين ديالنا، السمك ديالو ما يكونش نهائيا غليظ، يكون رقيق. وكما كتلاحظوا معايا راني كنوضع كميه مهمه من الدقيق باش ما يلتصقش معايا سطح العمل. اما الا كان الجو بارد ما غاديش نحتاجو نهائيا، يعني الدقيق فقط القليل، كيبقى حسب الجو. باش ما تعذبناش العجين من نكونوا كنشكلوها تبقى تلتصقنا على سطح العمل، لان الا لتصق لنا العجين سطح العمل ما كتبقاش شاده نفس الشكل ديال المول اللي غادي نقطعوا به العجين، فانه كيديفورما الشكل وما كيبقاش زوين. غناخذوا هاد السيركل وعادي نطبعوا العجين بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، كيجي على هذا الشكل هذا. كناخذ القليل من الخليط نتاع البيض مع طماطم المصبره، كنوضع اللوزه وكنحاول انني نديرها على هذا الشكل هذا ونتكامل الجوانب جيدا. نحاول انني نضغط جيدا من الجوانب باش يلتصق معايا العجين، ومن نوضعوها في الفرن ما تحلش معنا الوريضه. كذلك غادي ندهن بهذا الشكل هذا. هي العمليه سريعه ما كتاخذش معنا الوقت بزاف كما كتلاحظوا معايا. بهذا الشكل كنوضع اللوزه في نفس الوقت كناخذ الدائره وكنلف الجانب او الطرف الثاني على الاول وكنتكمل الجنيبات بهذا الشكل هذا باش ياخذ معايا هذاك الشكل اللي بغيت، ونوضعو في صينيه الفرن. من بعد ما غادي ننتهي الكميه كلها ديال العجين كما كتلاحظوا معايا بنفس الطريقه غادي نكملوا الكميه كامله. وهاد يعني البقايا ديال العجين ما نحاولوش اننا نعجنوها، فقط نجمعوها بالاصابع ونوضعوها في البلاستيك. بالنسبه للوز ما غاديش نحمروه قبل، فقط يكون ممسوح بمنديل. ونوضعوها في صينيه ديال الفرن. ضروري نتكاو من بعد ما نوضعوها في صينيه الفرن، ضروري شويه نتكاو على الحبه ديال اللوزه ندخلوها بصبعنا
ونحاولوا اننا نزيدوا نضغطوا من الجوانب باش نتاكدوا ان العجين ما عاديش يتحل معنا في الفرن من نبغيو نطيبوا المملحات ديالنا بهذا الشكل هذا. واللوزه ما غادي نضغطوا عليها باش تبقى واقفه الحبه بهذا الشكل هذا باش ما طيحش في صينيه الفرن، كتبقى واقفه. وغادي نبقى بهذه الكيفيه هذه حتى ننتهي من الكميه ديال العجين اللي عندي بنفس الطريقه. غادي ناخذ هذيك الخلطه ديال البيض وديال الطماطم مصبره، غادي ندهن بها الوجه ديال المملحات ببطء بهذا الشكل هذا باش ياخذ معايا داك اللون اللي كيجي ذهبي من الفوق. اللي بغى ما يستعملش هاد الطريقه يخليهم يعني عاديين حسب الرغبه وحسب الذوق، ولكن هاد اللون كيعطيهم واحد الشكل مميز. بالنسبه للفرن راني وضعه كيسخن من قبل الفرن ديال الغاز، وعادي نغسلو مزيان، وعادي نوضع فيه صينيه ديال المملحات. وضروري يكون عندنا واحد الصينيه واحده اخرى واضعينها مقلوبه في الفرن، وعاد نوضعوا الصينيه ديال المملحات باش يطيبوا لنا على خاطرهم، وتجي داك اللوز اللي من الداخل واخد وقته في الطياب ومقرمل كذلك ما يتخفناش. والعافيه ضروري تكون مهيله. بالنسبه للجزء الثاني عادي نضيف له كميه من الفرماج الاحمر، مقدار ملعقتان من الفرماج الاحمر او 3، وعادي نحاول انني ندخلو فيها بهذا الشكل هذا حتى تندمج معايا العجين. من بعد ما غادي نخلطو مزيان العجين ديالنا حتى يدخل فيها الفرماج الاحمر، غادي نبداو نشكلوها. بمساعدة قليل من الدقيق غادي نبدا نطلق العجين بالدلاك، كذلك ما يكونش السمك ديالها غليظ، تكون رقيقه. كما كتلاحظوا معايا انا العجين طلقتها على شكل طولي، من بعد غناخذ هذا السيركل هذا كما كتشوفوا دائره تكون كبيره في الحجم، وغادي نقطعو بهذا الشكل هذا. لهذا قمت بتشكيل العجين طولي باش ما يبقاوليش يعني بقايا كتار من العجين. غادي ناخذ هذه البقايا نجمعهم ونوضعهم في بلاصيكه حتى ننتهي من العجين. غادي ناخذ واحد الغشاء نتاع السيلو كما كتشوفوا معايا، وغادي نقوم بتشكيل ديال الثقوب
في العجين بهذا الشكل هذا. يمكن لكم تستعملوا اي اداه، انا فقط اقترحت عليكم غشاء السيلو لانه متوفر في كل البيت، يعني بابسط الطرق كنحاول انني نبسط لكم الشكل. اما يعني بالنسبه للاداه يمكن لكم تستعملوا اي اداه عندها واحد الثقب صغير. غناخذ قطعه ديال البيتزا، غادي نقطع العجين ديالي الى 8 قطع او 6 قطع كما كتشوفوا معايا، على حسب يعني الدائره ديالي واش كبيره ولا صغيره. غادي نحصل على هذا الشكل هذا. مثلثات الجبن كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق، وبواحد الطريقه سهله وبسيطه بدون قوالب او مراشم. كنحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نوضعهم في صينيه ديال الفرن. وبنفس الطريقه غادي نكمل كميه العجين كلها حتى ننتهي من الكميه اللي عندي. وضروري مساعدة الدقيق لان الجو ساخن، العجين كترخى معنا باش ما تعذبناش وتلتصق معنا في سطح العمل. غادي نقطعو بهذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل اللي كنحصلوا عليه في الاخير. غادي نوضعو في صينيه العمل في صينيه الفرن كما كتشوفوا معايا، وما غاديش ندهنو نهائيا، غادي نطيبو مباشره. بهذه الطريقه هذه. وشحال ما كانت يعني ثقوب كثيره كيجي المنظر زوين ديال هاد المملحات. حاولت نقرب لكم الصوره باش تكون واضحه الطريقه. غادي ناخذ غنقسم هذيك الدائره الى 4 ثم الى 8 بهذا الشكل هذا، وكنحصلوا على هذه المثلثات. بالنسبه للجزء الثالث غادي نضيف له كميه معقوله من كزبر ومعدنوس مقطعين، وكذلك ملعقه من الهريسه او فلفل حار، لان الهريسه يعني كتعطي واحد لوغو زوين. داك الحموضه مع الحروره كتعطي لوغو زوين في المملحات ديالنا. وكذلك ملعقه ممتلئه من
الفلفل الحلو او بابريكا، وغادي نخلطها مع العجين ديالي. وكذلك غادي نضيف القليل من الدقيق، لان الهريسه كتجري شويه العجين كترجعها مرخوفه، لهذا غادي نضيف الدقيق باش ما تلتصقش معايا. ويمكن لكم كذلك تضيفوا توابل ديال السمك في هذا العجين، كتواتى بزاف مع المذاق ديال الهريسه. بالنسبه لهذا الشكل هذا انا فضلت انني نقطعو بهذا المرشم ديال الوريضه، وانتم يمكن لكم تقطعوا باي مرشم كتوفروا عليه وكيعجبكم حسب الرغبه. انا قمت التقطيع ديالها طلقتها، قمت التقطيع ديالها على هذا الشكل هذا، وغادي نقوم بالطهي ديالها بنفس الطريقه ديال الاشكال السابقه، يعني النار تكون مهيله واللاطه تكون بعيده على اللاطه ديال الفرن حتى نحديو فيها القوها شدات راسها، وغادي نعاودو نحشيوها في الفرن من الاسفل. بالنسبه للعجين الرابع او الجزء الرابع من العجين غادي نطلقو على هذا الشكل هذا مربع، يكون العجين رقيق. غادي ندهنو بالخليط ديال الطماطم المصبره والبيض بهذا الشكل هذا على طول العجين. غادي نقادد شويه الجوانب، نتاكدوا جيدا اننا دهنا، لان هذا الشكل هذا خصو ضروري يكون مدهون بالبيض جيدا باش ما تخرجش معنا الحشوه. بالنسبه للحشوه عندي هنايا لانشون او مرتديلا شديتها وحكيتها. يمكن لكم كذلك توضعوا شرائح من الديك الرومي المدخن كذلك، يعني حسب الرغبه. شديتها وحكيتها وغادي نوضعها بهذا الشكل هذا من فوق البيض اللي قمت بالدهن ديالو، وغنحاول انني نبرك عليه جيدا باش يلتصق معايا بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ومن بعد ما تاكدت انني ضغطت مزيان عادي ناخذ هذا الجزء ديال العجين وعادي نقلبه على الجزء الاخر من العجين بهذا الشكل هذا. ومن الافضل انكم تدهنوا حتى الجزء الثاني بالبيض باش تضمنوا انه ما غاديش يتحل معكم العجين في الفرن. انا فقط غادي ندهن الجوانب باش يلتصقوا معايا، ولكن يمكن لكم انكم تدهنوا الجزء كامل. غادي ناخذ القطعه ديال البيتزا وغادي نقطع الجزء بهذا الشكل هذا، ومن بعد كما كتلاحظوا غادي ندهن الاطراف وغادي نضغط جيدا باليد. غناخذ القطعه ديال البيتزا وغادي نقطع شرائح بهذا القياس هذا ديال الاصبع ديالي كما كتلاحظوا به. غادي نشد القياس باش يجيوني الشرائح نفس القياس. غادي ناخذ الجزء
وغادي نلويوه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا 2 ديال المرات. غادي نعاود معكم باش تفهموا الطريقه، لان كيجي منظر رائع وكذلك المذاق. كما كتلاحظوا معايا كناخذوا كنلويوه المره الاولى ونلويوه المره الثانيه بهذا الشكل هذا. المره الاولى كذلك المره الثانيه ونوضعوه. غادي نجيب صينيه ديال الفرن باش غادي نوضع فيها الشكل ديال المملحات ديالنا. كما كتلاحظوا معايا راه طريقه مفهومه وسهله جدا. ومن بعد ما كنوضعوها في صينيه الفرن كنقوموا بالضغط على الجوانب ضروري. غادي نبقى بنفس الطريقه حتى ننتهي من الكميه ديال العجين اللي عندي. كذلك نفس الطريقه الكميه المتبقيه غادي ندهنها وغادي نوضع فيها كذلك لانشون، ومن بعد غادي نطويها بنفس الطريقه حتى ننتهي من هذا العجين اللي عندي. ومن بعد غادي نوضعوه في الفرن. بالنسبه لي انا ما دهنتوش، فقط طيبته بهذا الشكل هذا. اللي بغى انه يدهنو يمكن له انه يدهنو. كذلك اللي بغى انه يدردر عليه من الفوق شويه ديال البافو يمكن له كذلك، يعني التزيين كيبقى حسب الرغبه. هادو هما الاشكال ديال المملحات اللي اقترحت عليكم اليوم. كنتمنى انهم يعجبوكم، ونتمنى ان يعجبكم الشكل وكذلك الطريقه تكون مبسطه. كما كتشوفوا معايا هذا هو المملحات اللي وضعنا فيهم الكاشير. وهادو مملحات الحارين اللي بالنسبه ديال الحوت او السمك. عندنا كذلك مملحات ديال اللوزه كتجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للمملحات هادو راه ما صورتهمش معكم، ولكن انا طريقه سهله فقط طلقتهم قطعتهم بطابع دائري ودهنتهم من الفوق ووضعت لهم الفرماج الاحمر. وعندي كذلك هاد المملحات على شكل ديال مثلثات ديال الجبن. نتمنى انه يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتمنى انكم تدعموني وديروا لي لايك وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وتخليوا لي في كومونتير الا كان عندكم شي اقتراحات او تساؤلات. الى فيديو اخر ان شاء الله.